اوكي نبدا خلاص. هذا حكمنا عليه خلاص. استبعاد. Welcome.
طيب شباب، بالنسبة حق الكلاس، ما شاء الله طيرتين جميلة. الطيرة هذه فيها ميزة استقامة في الجناح، نظرة عمودية، ستيشن فيها حلو، فيها بدي، تكويرة، ركبة مليانة. كذلك الطيرة هذه برضو كمان نفس الشيء، لكن فرق ان الجناح هنا انزل واطول. مركز اول، مركز ثاني. اليسار اول؟ ايه اليسار؟ محمد